السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درس اليوم هو كيفية عمل حساب سكايب. نبدأ بأي متصفح ونكتب créer un compte سكايب كما ترون، ثم نضغط هنا على créer un compte. لماذا ظهرت لي أنا هذه الصفحة مباشرة؟ لأن سكايب تابع لمايكروسوفت، وبعد إنشائنا دون الدرس رابط الدرس تحت الفيديو سوف مباشرة تربطنا بسكايب كما ترون. هذا هو درسي السابق. مباشرة بعد عمل أكونت حساب في مايكروسوفت سوف تربطون مباشرة مع سكايب أوتوماتيكيا. كما ترون هذا هو. هنا من كونت كي برو، نضغط عليها. نضغط هنا موديفي لو بروفيل. هنا سوف هنا بعض البيانات إن أردتم التعديل عليها. هنا تغيير مود باس، موديفي لو بروفيل كما ترون. هنا تضعون البلد، هنا دات دي ليسونس، وهنا مثلا أضع أم. هنا الجنس. هذا الهوت ميل. الدرس السابق تعلمنا كيفية إنشاء الهوت ميل. هنا إن أردتم وضع رقم الهاتف، وهو مهم كذلك جدا. هون البلد مثلا ألجيريا. سوف أضغط تسجيل. سوف أضغط هنا لتحميل البرنامج سكايب على سطح المكتب. أضغط هنا تيليشارجي. هذه الصفحة الرسمية للموقع. توجد عدة صيغ مثل أورديناتير، تليفون، تابلت، إكسبوس، حتى الساعات، تلفزيون. وأنا أشتغل بالماك لأن توجد الماك، توجد حتى الويندوز واللينوكس. سوف أضع رابط تحت الفيديو لتحميل سكايب مباشرة بدون المرور على الهاتف. بعد إنتهاء التحميل سوف ترون كيفية انستايل سكايب على الكمبيوتر. كما ترون لقد تم تحميل البرنامج. هو سكايب، هو البرنامج. كما تلاحظون سوف يظهر البرنامج على سطح المكتب. أنا سوف أكمل الشرح من الويندوز، لأني كما ترون لأني محمل الويندوز على برنامج وهمي. سوف نتطرق لهذه المواضيع في الشروحات القادمة إن شاء الله. نضغط على البرنامج مرتين. هنا نختار اللغة، نضغط accept.
كما تلاحظون يتم تثبيت سكايب. ننتظر بعض الدقائق. قد تم تثبيته كما تلاحظون. هو هنا نضع الهوت ميل الذي أنشأناه. مثلا أضع مثلا قريب أو تويت ميل .com. ثم نضغط هنا كونكت. إن لم يكن لديكم حساب نضغط هنا كرير ان كونت، حساب جديد، أو كونكتي أو فيسبوك. أنا لدي هوت ميل، سوف أضغط هنا. وهنا نكتب الباسورد. ثم كما تلاحظون هنا تيست الميكرو، هنا تيست الكاميرا، هنا إضافة صورة. نضغط هنا كونتيني. هنا تيست الصوت. هنا تيست الميكرو. هنا تيست الكاميرا. نضغط كونتيني، ثم نضغط كونتيني. هنا نضيف صورة، نضغط باركوير. نبحث عن صورة، مثلا بيكتر، نضيف أي صورة. أنا سوف أختار أي صورة. أنا هذا open. وأنتم ضعوا صورتكم الشخصية. ثم نضغط utiliser cette image. كما تلاحظون. ثم نضغط commencer à utiliser سكايب. كما تلاحظون لقد تم عمل الحساب بنجاح. هنا اكتيال، هنا اكشن روسي يعني مكالمات المستقبلة. هنا تو، هنا ليزابيل. هذه ليست مجانية، يجب عليكم شراء رصيد. نضغط اكتيال. هذه
ونضغط هنا recherche. هنا نضع مثلا اسم الشخص الذي تريدون الاتصال به. مثلا أنا سوف أضع مثلا ثم نضغط recherche dans Skype. كما ترون ثم نضغط مثلا هنا أي شخص، مثلا كما ترون. إن أردتم إضافته إلى كونتاكت نضغط هنا أجد أو كونتاكت، مثلا كون فافوري. ثم الاتصال به نضغط هنا، ها هو بروفايله والمعلومات الشخصية عنه. ثم نضغط هنا كاميرا، نضغط على كاميرا. شوف هنا أبل فيديو وهنا أبل. هاد أبل لازم تكونوا عندكم كريدي. ثم اضغطوا على أبل فيديو، سوف مباشرة تتصلون به. وهنا لقد انتهينا من الدرس اليوم. إلى درس قادم إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.